وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. سبحان الله سبحان الله. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق. الله أكبر. أحسنت يا أحسنت. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق. سبحان الله. وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. ما شاء الله. وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. سبحان الله. أحسنت أحسنت. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى. فلا صدق ولا صلى
ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أحسنت. أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى. ما شاء الله. نعم نعم. أجل أجل. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من أحسنت. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. أجملت يا أخي. وظن أنه فلا صدق ولا صلى فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أحسنت ما شاء الله ما
فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ما شاء الله. أحسنت. ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر أحسنت. ما شاء الله. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد سبحان الله. ما شاء الله. أحسنت. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد الله أكبر. الله. سبحان الله. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة سبحان الله. ما شاء الله. وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو
مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. صدق الله.